اليوم بشرح لكم مميزات هالموبايل. مميزاته نفس تويوتا اكيد. ايش علاقة تويوتا بالموبايل؟ اي تويوتا اكيد، لان هي التكنولوجيا. تعال اشرح مكاني عمي. اليوم بكلمكم عن ريموت تويوتا الجديد. تويوتا اكيد.